ال groupe الثالث، ال groupe الثالث تاع الشيخ كمال ولا الشيخ هواري. Rapide، بصح كي نبداو l'entraînement خلاص. هاوليك ايمن هنايا، وهام لك كاع الشبيبة فاتونا. على كل حال تاع الله يبارك، ما شاء الله. شوف شوف موراك، شوف يونس، صحيتو صحيتو، صحة يوسف، صحة وليدي، اهلا كاع الله يبارك، راهم كاع عندهم النشاط الحيوية ما شاء الله. حمدود، محمد، صحيتو خويا عبد الرزاق، خويا واش حبيبي. هذا هو ال groupe ال troisième تاع الشيخ كمال. وهذا دوك هنا يبداو يديروا الالعاب. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.